سلام بنات، اليوم غادي نفصل معكم واحد القفيطين مخزاني col V. كما كتشوفوا انايا هنا غادي نشد الثوب، غادي نثنيه على 4 باش غادي نفصل، حيت مولاتو بغاتو يكون من القدام مسدود، ما بغاتش يكون قوة ديال العقاد والصفة هبطت لتحت ولا هذه. المهم قالت لي بغيت يكون مسدود من القدام، هذا هو الشرط ديالها، وتجي واسعة. انا قررت ندير ليها col V وندير ليها بحال évasé واسعة. المهم هي بحال شكل مخزنيه، ولكن غيكون عندها الكتيفات طايحين، ولكن غادي يكون واسع. ايوا يلا هنايا كنفكر شمن صفة غادي نقاد ليها، ولكن انا باقا ما كملت ليهاش حتى الفصاله، عمركم ما شفتوها هي انا. ايوا هنايا غادي نكمل ليها الفصاله ديالها. كما كتشوفوا التركيز درتو ليها هابط بزاف، لحقاش قالت لي ما كنحملش شي حاجة مقجوجه عليا من جهة البعض. قلت لها غندير لك شي ان شاء الله، غندير لك شي فصاله تكون زوينة، وغندير ليها حتى ال évasé غتكون واسعة، يعني بحال المخزنيه، ولكن دخلت ليها شوية ديال ال évasé. كما كتشوفوا التقويره راها باينة. انا كنعبر ليها الطول باش نحدد ليها الطول ديالها. هادو الكميمات تا هما درتهم ليها واسعين شوية بحال ال évasé. ايوا يلا هنايا كملت اللي عليا. السلام عليكم.